بدنا نوع حلو يكلفنا نص دينار بس، ومش بس نص دينار، سهل وفخم. وأول إشي يا حبايبنا بدنا كاسة سميد خشن أو وسط، وعليهم نص كاسة سكر، و4 كاسات مي، ومعلقة ماء زهر. واللي بحب يحط لون طعام يحط اللون اللي بده إياه، أنا بدي أحط لون الأخضر أول إشي. نضل نقلب فيهم لما يثقل القوام، وأول ما يثقل القوام يصير بهذا الشكل بنطفي عليه، وبنجيب أي صينية عندنا وبننزله فيها. بسم الله. وهسه بنفرد منيح على الصينية، وهيك بنكون سوينا أول طبقة، بنحطها على جنب لما تبرد. وهسه بدنا نسوي الطبقة الثانية، بدنا نفس الشيء كاسة سميد، وهيك بنكون خلصنا الطبقة الثانية. بنجيب الصينية وبننزلها فوق الطبقة الأولى. بسم الله. وهسه بنحطها بالثلاجة أقل إشي ساعة، بنرجع لكم. شوفوا لي هالفخامة كيف، شوفوا لي هالألوان اللي بتجنن. سلام. النوع الحلو هذا جيل الأيام ما بعرفه، لازم تعملوا لهم إياه. نقول بسم الله. برجعكم 50 سنة، عن جد فخامة. بتذوب في التم ذوبان، بس بنص دينار وما بتكلف. وإذا عجبكم هذا الفيديو يا حبايبنا لا تنسونا من ال like.